السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne تاعي لي ديريزو سهام. اليوم نديرو طبق تقليدي جزائري تليتلي، يقدر يكون مرقة بيضاء ولا مرقة حمراء، كل واحد كيفاش يديرو وكل منطقة كيفاش توجدو. اليوم نعطي لكم الطريقة نتاعي، ان شاء الله تعجبكم، ونخليكم تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. هيا بسم الله نبداو مع بعض، وما تنسوش ديروا j'aime et abonnez et partagez. Donc في شوية نتاع الزيت نديرو ال poulet تقدروا ديروه باللحم، اللحم عادي ولا ال poulet، mais sauce blanche تجيب ال poulet خير. Donc درت deux cuisses قليتهم مليح، وزدت لها البصل قطعتها صغيرة خليتها، وزدت لها زروديه يجي مليح مع تليتلي. درت الملح، فلفل كحل والكركم، voilà. وهنا درت الحميصه اللي كنت شمختها ليلة كاملة. هنا تقدروا ديروا jambon دجاج يمدلو بنه مليحة. ونمرقو بالماء سخون ونخليو كلش يطيب في عقله في غرضه، voilà. Donc نروحو نديرو تليتلي نتاعنا. انا خيرت هاد تليتلي الصغير ودرت 500 غرام. Donc قبل ما واش نديرو، نروحو نحمصوه في الزبدة وديروا الملح، نحمصوه في الزبدة. هاي درت انا une bonne quantité، ونحطوه ونحمصوه، mais لازم تحركوها chaque fois باش ما يتحرق لكمش، voilà. تحركوا حركوا حركوا حركوا. وهنا تكون كاين زوج طرق، كاينين اللي يفوروه الطريقة التقليدية، كاينين اللي يفوروه. درت لكم déjà la recette هكاك، وانايا اليوم بدلت له، درت له directement الماء يطيب شوية في الماء، وبعد نرجعو في la sauce. هنا سخنت الماء ونحطوها directement. درت في 500 غرام، درت لتر نتاع الماء سخون، voilà. وخليته يشربها كامل، ومن بعد نقطروه ونروحو نديروه في la sauce. شوفوا كيفاش راهو bien راهو محمر. شوفوا شوفوا شوفوا، درت له برك الماء سخون بالك، كي ديروا السخون مع السخون تطلع. Donc نخليوه يشرب bien، نعاونوه في الطياب، voilà. شوفوا هاو هنا شرب كلش هايل، راهو نص الطياب هنايا هكا. قلت لكم تقدروا تفوروه. ومن بعديك هنايا نحيو ال poulet بعد ما طابلنا هذاك ال poulet et tout، نحيوه ونروح نحطوه في le four باش يتحمر. انا نجيبو التليتلي نتاعنا ونحطوها directement، نحطوه direct في la sauce. لازم تكون bien la sauce كاينه، voilà. و à chaque fois نحركوه باش ما يتلصقش، mais لازم jamais يتلصق، voilà، حتى يطيب نكمل طيابو، parce que déjà راهو نص طياب، donc يكمل طيابو في la sauce، voilà. شوفوا هاو شرب كلش هايل. وانا في الاخير les amis دهنتو بشوية نتاع الزبدة. تليتلي يحب ليذام ويحب الزبدة، donc هكا قدمتو بشوية نتاع البيض، وال poulet راهو محمر مليح في le four. واش نحكي لكم، شيء هايل. ان شاء الله عجبتكم la recette. خليوا لي رايكم في les commentaires، est-ce que ديروها هكا ولا لا لا. وما تنسوش تاكتيفيو la cloche هكا باش يوصلكم الجديد نتاعي. Bien sûr بارطاجيو مع اصحابكم. ايا تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في وصفه جديدة ان شاء الله اذا حب ربي سبحانه. ايا au revoir.